بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ذلك الكتاب والنذير هدى للمتقين الذين يؤمنون بربهم والصلاة ورزقناهم ينفقون والذين بما أنزلنا وبما أنزل يتبعون ولا يغلب لهم إلا الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين هذا البلد أولم خلق الإنسان إلا الذين آمنوا وقالوا كفروا وجحدوا ومن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ليلة القدر نزل الملائكة من رب كل يوم سلام ويتبع في قدر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلا الذين آمنوا وعملوا ودوام الحق ودوام الطاعة إلا الرحمن الرحيم. ولكل ولد ولد الذي جمع وعده يتلعب وعده وعده فلا يطغى ندم بسم الله الرحمن الرحيم. وأنت لقد في يمن صدر الرحمن الرحيم. أنت
من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الذي يوسوس في الصدور من الجنة والناس.